انا جعان قوي. ايه ده هي الغابة دي ما فيهاش حيوانات ولا ايه؟ ايه ده انا شايف زرافة اهو هناك. انا لازم اجري وراها علشان اكلها. يلا بسرعة، ده لحمها جميل. الحقوني، الأسد الشرير ورايا. الحقوني، حرام عليك، حرام عليك، سيبني ما تاكلنيش. أم نم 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 نم. أم نم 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 نم. أم نم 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 نم. ياه، دي طعمها جميل. دي ما عايزانيش اكلها. امال انا اكل ايه؟ ده انا جعان جدا، عايز اكل تاني. لازم اشوف لي حيوان تاني علشان اكله. أنا لازم أهرب من الأسد الشرير. يا نهار أبيض، ده أكل صاحبتي الزرافة. تعالى يا فيل يا فلافيلو، تعالى ما تخافش، تعالى. هتروح مني فين؟ انا لازم اكلك، يعني اكل. ام نم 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 نم. ام نم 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 نم. الله، ده طعمه جميل جدا. يا سلام عليك يا فيل يا فلافيلو، صغير بس لحمك برضو كتير. انا هروح اريح شوية وبعدين اروح اشوف اكل تاني علشان اكله. يا ترى انت فين يا فيل يا فلافيلو؟ يا ترى انت فين يا ابني؟ انا دورت عليه في كل مكان في الغابة ومش لاقياه. خلاص خلاص يا فيل، قطعت قلبي يا ام فلافيل. معلش ما تزعليش، تلاقي الاسد الشرير هو اللي اكله زي ما اكل بنت الزرافة الزروفة. خلاص بقى ما تزعليش، احنا لازم نتصرف، لازم نجمع الحيوانات كلها ونشوف لنا حل في الاسد الشرير ده. يا نهار ابيض، يعني الاسد الشرير اللي اكل فيه الفلافيلو. كان عندي امل ان انا الاقيه ما يكونش اكله. انا قلت له كتير ما تخرجش بعيد، قلت له خليك في البيت، لكن هو مش بيسمع الكلام. ادي جزاته. بس انا اعمل ايه قلبي انكسر علشان الفيل فلافيل والاسد الشرير هو اللي اكله. لازم نروح للاسد سيمبا، لازم نروح له. عندك حق، احنا لازم نروح للأسد سيمبا، هو اللي هيقدر عليه. ده أسد زيه وقوي، لكن احنا حيوانات ضعيفة مش هنقدر عليه. يلا بينا يلا بينا يا فيل، يلا نروح للأسد سيمبا. الحقنا، الحقنا يا اسد سيمبا، الحقنا من الاسد الشرير، اكل ولادنا يا اسد سيمبا واحنا مش هنقدر عليه. لازم تشوف لنا حل، انت ملك الغابة واسد قوي زيه، لكن احنا حيوانات ضعيفة مش هنقدر عليه. يا نهار ابيض، هو الاسد الشرير جه هنا الغابة وانا ما كنتش حاسس بيه؟ وانا اقول ليه الغابة كده شكلها غريب والحيوانات كانت بتجري. ما تقلقوش يا حيوانات، ما تقلقوش. انا هنتقم منه الاسد الشرير ده، وهجيب لكم حقكم وحق اولادكم، ما تقلقوش. ده انا شايفه الاسد الشرير. يا نهار ابيض، انا لازم اقوم بسرعه، لازم اجري بسرعه. تعالي يا غزالة يا جميلة، تعالي. هتروحي مني فين؟ لازم اجري بسرعه قبل ما يقبضني. حرام عليك، عايز مني ايه؟ انا صغيره مش هشبعك، سيبني حرام عليك. عايز مني ايه؟ ما تاكلنيش. ما انا عارفك مش هتشبعين، لكن ما اقدرش اسيبك، ده انت لحمك جميل، انا لازم اكلك. هوم نم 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 نم. هوم نم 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 نم. الله. يا نهار أبيض، أنا إيه اللي جابني هنا؟ ده الأسد الشرير أكيد شافني. أهرب إزاي دلوقتي؟ أهرب إزاي؟ تعالي تعالي يا بقرة يا بقورة، هتروحي مني فين؟ انت مهما جريتي هقدر احصلك واكلك. تعالي بالذوق، تعالي تعالي يا حلوة يا ملزلزة انت، تعالي علشان اكلك، تعالي. تعالى لي انت، تعالى لي انت يا اسد يا شرير، ايه اللي جابك في الغابة عندي؟ بسم الله. نم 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 نم. نم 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 نم. نم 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 نم. الحمد لله. يلا الحمد لله خلصنا من الاسد الشرير. يلا يا اصحابي ما تنسوش تعملوا لنا اللايك والاشتراك في القناة. باي باي يا اصحابي، باي باي.